حبايبي يلا نعمل مع بعض الكبدة الاسكندراني بأسهل الطرق وأجمل الطرق. أول حاجة معايا كيلو من الكبدة البلدي. بصي بقى الجمال، وبصي كده شكل الفلفل كده الحار مع الليمون مع الكمون مع الكبدة في منتهى الجمال. عندي كيلو من الكبدة البلدي كده. هبتدي ان انا دلوقتي اعمل تتبيلة قمر ليه معلقة كده من الدقة اللي هي عبارة عن توم كزبرة كمون، شوية فلفل أسمر، فلفل حار. أنا بادُقّها كده واشيلها في كيس تلاجة، باستخدمها للسمك والكبدة، بيبقى طعمها حلو جدًا وبتخرج كده معايا على طول بتبقى جاهزة، بدل بقى إيه ما أفرُم التوم وكده لأ، أنا باحضّرها كده واشيلها في برطمان أو في كيس تلاجة، وكنت عاملاها قبل كده معاكم على القناة. نزلت بمعلقة كده أو معلقة ونُص من الدقة بتاعتي، ونزلت بعصير ليمونتين، معايا ليمونتين كده كبار نزلت بيهم، ونزلت بمعلقة كبيرة من الخل. ودلوقتي بازوّد كمون وهازوّد كزبرة وازوّد ملح، هازوّد الملح بتاعي أو أضبّط الملح بتاعي، وهابتدي بقى إيه ودلوقتي نزلت برضه بمعلقة كبيرة من البابريكا. ولو حابة إن الكبدة تبقى مشطشطة معاكِ حطّي نُص معلقة أو معلقة من الشطة، أنا مش عايزاها تبقى حامية لإن أنا كمان معايا إيه فلفل حار في الدقة، فطالعة مضبوطة أوي. هاجيب بقى الكبدة أنزل بيها في بولة واسعة كده بالشكل ده. وطبعًا الكبدة البلدي أنا مش باغسلها، أنا باجيبها من عند الجزار أعملها كده على طول، ما باغسلهاش خالص. نزلت بيها في بولة عشان تبقى واسعة كده وأعرف إن أنا أقلّبها وأخلّيها تتشرّب من التتبيلة، وهانزل بالتتبيلة القمر بقى الخل بالليمون بالكمون بالتوم ويا سلام يا سلام. هاقلّب كويس جدًا واركنها إيه نُص ساعة بحيث إن تشرب إيه من التتبيلة، على بال ما أقطّع الفلفل بتاعي وأجهّزه. عندي بقى كده طاسة على النار أو صينية على النار، نزلت فيها بشوية من الزيت، زيت يكون نضيف كده. أول ما الزيت يبتدي يسخن معايا أو الزيت يسخن معايا هانزل بالكبدة بتاعتي، وهنا لازم الكبدة أعملها في قلاية أو في صينية تكون واسعة، ما ينفعش إن أنا أعمل كيلو أو نص في حاجة تكون ضيقة، لأ لازم الحاجة تكون واسعة. أستنى عليها شوية مش من أول ما أسقطها أو أول ما أنزل بيها أقلبها لأ، باسيبها شوية وبعد كده أقلبها بالشكل ده. هاقلّب بقى الكبدة وبعد ما لونها يتغيّر معايا أو تبتدي إن هي تدخل في السِوَى هانزل بالفلفل، لإن الفلفل بيبقى فيه جرشة كده سيكة فيها، بيبقى طعمه حلو جدًا، هتاكلي أحلى كبدة بجد في منتهى الروعة. لايك بقى وشير وسبسكرايب لسمر أبو العلا.